ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم في قناة تاشنو انفورماتيك. هذه الحلقة سنبرمجها في حلقة أكثر اهتمام أو مشكل من المشاكل اللي كيعانيوا منه الإخوة، وهو كذلك على سبيل المثال حساسية اللمس، وعلى سبيل المثال كذلك التاكسي. هذا المشكل فهو ظاهر كثيرا في جميع الهواتف، ولكن سنقوم بتحليل هذا المشكل، أن المشكل يمكن إصلاحه وكذلك مشكل لا يمكن إصلاحه، وذلك يجب أن تقوم بتغيير التاكسي. أتكلم على سبيل المثال. أول مشكل هو عند سقوط الهاتف. هذا مشكل يعترض كثير عند سقوط الهاتف وظهور كسر في التاكسي أو الجاجة الأمامية. كسر، تجد أن الهاتف يشتغل وقد لا يشتغل. كيف ذلك؟ يشتغل لكن لا يشتغل بشكل تمام، أو أصبح به خلل لا يشتغل. تجد هنا هذا النصف يشتغل والنصف الآخر لا يشتغل. هذا أن الحساسية اللمس أو الخيط الذي يقوم بتمريره ما بين الكارتمير والذي سأقوم بتقريب الصورة، سأقوم بفتح هذا الهاتف وسأعطيك كيف يوجد هذا الخيط. أنا كما تشاهد أخواني الكرام، بعدما قمت بفتح الهاتف كما تشاهد هنا لدينا هنا كما تشاهد هذا هو الكابل الذي تحدثت عنه قبل. هذا بالنسبة للتاكسي، وهذا كما تشاهد بالنسبة للافيشر، وهذا بالنسبة للقطع الهوم التي توجد في هذه المنطقة، لأنه مجزأ لثلاث قطع. هذا بالنسبة لهذا الهاتف. كذلك هناك قطعتين، فإذا قمت بفتحه بالنسبة لهذا الهاتف فأجد قطعتين أو قطعة واحدة التي توجد في وراء الهاتف، وتوجد في هذا المكان، هي التي تكون مدموجة ما بين الشاشة والتاكسي. كما تحدثت، عندما يصاب الهاتف بكسر يصبح غير قادر على الاشتغال. تشتغل نصف أو نصف يشتغل والآخر لا يشتغل. لماذا؟ لأن الضرر فأصاب إلا النصف لا يوجد في الآلة. هذا ليس لديه حل. فالطريقة لإصلاح هذا المشكل هو عبارة عن تقوم بالذهاب إلى المصلح وتقوم بتغيير التاكسي بأكملها. أتكلم هذا المشكل الأول. أتكلم عن المشكل الثاني، هو عندما تقوم بتشغيل الهاتف لم يسقط، لم يقع له أي شيء. وجدت أن المشكل عندما تقوم بتشغيل الهاتف، تجد أن الهاتف يقوم باشتغال نفسه، تجد أنه يقوم بأشياء لم تريد أن تقوم بها، يقوم بإدخال في البرنامج الذي لا تريد أن يقوم بإدخال. يصبح الهاتف ليس كما كان سابقا، يصبح به خلل. هذا مشكل قد يكون خلل في البروجرام أو خلل في السيستم الذي لديك في هذا الهاتف. هذا الحل لهذا المشكل دائما أقول هو عملية الفلاشة. إذا كان المشكل، كذلك أؤكد، إذا كان المشكل يتعلق بعملية الفلاشة، قد يكون كذلك المشكل كما شرحت سابقا، قد يكون المشكل في الكارت في التاكسي قد يكون. ولكن لإزالة الشك ستقوم بعملية الفلاشة، هي أول شيء تقوم بعملية الفلاشة. إذا اشتغل الهاتف تماما، هذا ما نريده. إذا لم يشتغل، تأكد يا أخي كريم أن المشكل لا يتعلق بالفلاشة أو ببروغرام في الهاتف، بل يتعلق المشكل من الأخوة الكرام تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو، خديتوا هذه النصائح بعين الاعتبار، وكنقول بأن كل مشكل راه كاين الحل ديالو. وهذا ما كان في هذا الفيديو. نتمنى الاخوان تكونوا نالت الاعجاب بهذه الحلقه، واذا كانت لديك اي استفسارات، اي شيء تريد طرحه، قم بوضعه في اسفل الفيديو في مكان التعليقات، وساكون مسرورا عن الاجابه عن هذا الفيديو. هذا ما كان في هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.